هذا ونجي من sport، كنت entraîner، رحت دهمت خالتي، نمل ركب كامل فيا. دهمت عند خالتي، حنا نسكنوا لهنا في حوش كامل واحد، عندي دار جدي، دار خالتي كامل. شوفوا واش طافي. البيض تاع البط، هذا هو البيض تاع البط. هاي وزاد دهمت عند ماني، عطات لي واحد كيش نبغيه. ودهمت عند ثان خالتي، عطات لي les soufflés، وانا نبغي les soufflés نموت. طاحت حبه. هذه كوكا عادي، هذه ماش les soufflés، هذه كوكا تاع الدار اللي كانوا يديروها تاع بكري، بعجينه عادي، ما la pâte feuilletée ما والو، تجي شابه خير. خوتي نصح اي واحد ماهوش يدير sport يروح يدير sport. شت كي يدير sport مورا يتريقل وحده، ولا غتبدا en forme، تبدا تجوز وقتك كامل تمسخر بالناس. هيا الكلب اروح على الحق، دائما هدرتي نهدر على الحق.